النشيد الوطني. رقم 55 عبد الرحيم خدو، رقم 30 عمر تحلوشت، رقم 7 فوزي عبد الغني، رقم 5 عمر النمساوي، رقم 1 بدر الكشاني، رقم 6 العربي الناجي، رقم 8 قديري. حكم اللقاء السيد بوشعيب الأحرش يعطي صافرة انطلاق الشوط الأول. الحكم ريت براحف مسيسي تابوت. الشوط الأول من المقابلة بتقدم فريق نهضة بركان على فريق حسنية أكادير بهدف واحد مقابل لا شيء. هي أوتو زوال من مقراد سيتو السويدي نهضة بركان ضد متروبول الحسنية أكادير. حكم المقابلة يعطي صافرة انطلاق الشوط الثاني من المباراة. المقابلة بفوز فريق نهضة بركان على فريق حسنية أكادير بهدفين مقابل هدف واحد. أكادير سنة السويتين القداميات. من هذا المنبر كنحيي الحرارة لاعبين النهضة البركانيه اللي اليوم يعني كانت هناك استماته، كانت هناك قتاليه، ولكن كان لاعب بذكاء، يعني كان هناك انضباط تكتيكي جيد على حساب يعني دوك les thèmes اللي اشتغلنا عليهم في الحصص التدريبيه، وحاولنا باش النقاط ودوك الجزئيات الدقيقة نوقفوا عليها. واليوم كانت هناك يعني كما يقال تطبيق، ولكن ماشي غير هكاك. اللاعبين يعني كانت هناك واحد التواصل جيد فيما بينهم، الدليل بانه ما كانش هناك تصرف في خارج الكره، ما كانش هناك، لان فريق حسنية أكادير كيتسنى ملي كيضغط عليك باش تكون داك اللاعب طويل، ولكن حنا بغض النظر بانه كانت الخطوط متقاربة وماشي للوراء، ما كناش راجعين للوراء، بالعكس كنا دائما تنبنيو عملياتنا وكنحاولوا باش نغيروا من نلعبوا على الاطراف، لان عارفين بان الصعود لا ديال داودي ولا الصعود ديال تحلوش غادي يخلقوا مرات في الظهر، وحاولنا نستغلوهم يعني بالتوغلات، سواء اللاعبين اللي اكيد بانهم في تمركزهم يمكن غيبانوا غراب، ولكن في تنشيطهم كانوا جيدين، في التنشيط الدفاعي كانوا جيدين، امثال كشاني، امثال حسني، واللي منهم كتنطلق يعني العمليات اللي كانت دائما كتسترجع يعني بواحد ما يقال بانه كان هناك واحد l'agressivité ولكن positive، لان عارفين بان اللاعبين حسنية أكادير الا خليتيهم يلعبوا كره غادي تقدر هذا. وهنا كنشد بحرارة على اللاعبين، اكيد بانه في مباراة يكون هناك اخطاء. اليوم يمكن سي الحرش يمكن المباراة الكبيرة اللي خرج فيها اكثر عدد من البطاقات خصوصا الحمراء، الا انه هذه هي كره القدم. اظن بان فين كاين هناك اندفاع، كاين هناك يعني قتالية، هناك ثنائيات، وكل واحد تيحاول يربح ثنائيات. هنا كان عندنا ارتكاز لاعبين جيدين، العربي الناجي اللي اكيد من بعد الصفرة الاولى والصفرة الثانية اكيد بانه لان في واحد المنطقة حساسة جدا وفيها كيتبنى العمليات ديال حسنية أكادير، ولكن تيظهر لي بانه قام بالدور ديالو والزملاء ديالو كملوا العمل، لانه حتى التغييرات اللي عملنا حاولنا باش نحافظوا على النتيجة اكثر من هذا، لانه ماشي حافظنا على النتيجة ديال 1-0، بالعكس كنا منتصرين ب2-0. هنا كيبين بانه ما كناش كنمشي للوراء، بالعكس كنا تنهاجموا وخلقنا فرص، سجلنا، كنا نسجلوا كذلك حتى يعني الصعود ديال الامين صديقي في واحد النقطة، وكانت جميلة جدا. وهذا الشيء كله كما قلت بان اللاعبين كانوا مركزين طيلة المباراة، لان عارفين عندهم فريق قوي حسنية أكادير اللي غادي في واحد السلسلة نتائج ايجابية، واللي حتى في الترتيب دائما كان في كل دوره كنفوتوه بنقطة، كيفوتنا بنقطة، وكانت الفرصة بالنسبة لنا باش تكون المباراة ديال 6 نقاط كما يقال، واخا ما كان 6 نقاط باش نفوتوا في الترتيب، لانه وعدت ما بيني وبين اللاعبين بانه نحاولوا نتمركزوا يعني مع الخمس، ان لم اقل بعض الاحيان 5 او 4 فرق الاولى في الدور الاول، والحديث ان شاء الله ما قال من بعد الفترة ديال الراحة الشتوية، لانه فريق نهضة بركان السنة الماضية حرز في هذا الشطر الاول على 21 نقطة، وكان مطمئن، وحاليا نحن في 22 نقطة، وتنتمناو اخر مباراة ضد اولمبيك اسفي ان شاء الله بهذا الحماس وبهذا باش نوصلوا ديك 25، وهذا هو الهدف اللي عملوا مع اللاعبين. شفتوا في مستهل المقابلة كان un sens unique، لانه كانت تبين بانه فريق حسنية أكادير ضغط بشكل مكثف باش انه يسجل، ولكن مع الاسف كان اهدار بعض الفرص، ومن تما au fil du temps ولا الفريق الخصم كياخذ ثقة، donc خدا ثقة شيئا ما، و quand le malheur ne vient pas tout seul، je pense on a encaissé un but اللي زاد صعب شوية من المأموريه. بعجاله الشوط الثاني شفتوه عاود كيف عنده une autre physionomie، donc كانت l'infériorité numérique de l'équipe adverse، donc ما حاولناش ما استغلناهاش، يعني فعلا كانت واحد الحلقة ضائعة بالنسبة لينا حنا اليوم، لانه j'étais mécontent de rendement de quelques joueurs اللي هما كانوا حلقة وصل، يكونوا ضربت ما بين الدفاع وما بين الهجوم، اللي ما كاين شيء، لانه تشفنا. فعلا تاهو اللي نعزي هذا الشيء لشيء بسيط، هو انه ربما professionnel reste toujours un professionnel، وشي واحد اللي ما تيكونش professionnel فكيبقى يمشي في السحاب. بعض المرات كتبقى تمشي في السحاب كيحسب لك شنو درتي. Donc هنا خصنا un claque، donc هذاك le claque مزيان مزيان يكون درس لينا باش نعرفوا على انه الواحد ما خصوش يستاهل بالخصم او لا qui est venu victorieux de l'extérieur، il croit que le match sera facile. هاد المسالة اللي تبينت بجلاء على انه الفروق السواسيه في المغرب، زعما من يعني من اللي محتل الصف الاول حتى الصف 16 راه كلهم متقاربين المستويات. الواحد اللي ما خداش المسائل بجدية ومعقول فراه كيأدي الثمن. هذا اللي كان، لانه كانوا كنقول انا ما يمكنليش نمسح في اللاعبين ابدا، لانه ما فعلا ملي كتشوف un but اللي خديتي، un but، deuxième but اللي جات تصعب الامور 2-0، donc الوقت اللي انت كتقلب على باش تعادل، ويمكن كاين وقت، كان الوقت متسع من الوقت فاش اننا كاع نقلبوا النتيجه، لكن ما تاخذ داك le but comme ça bête d'une erreur de débutant de communication ما بين متاخر الدفاع وما بين حارس المرمى اللي خديناها. فعلا ما شيء يعني ما كتشوفوا شايف le niveau، ما خصناش نشوفوا هذاك الشيء. Donc ولكن كيف ما كان الحال، ردات فعل كاينه، ولكن ما كانتش بالكفايه باش اننا نديروا le score parité، يعني هذا نيفليو le score. وهذه انا كنقولها، donc درس خصو الواحد ياخذه باش مرة اخرى ياخذ المسائل بجدية بما يستلزم من الجدية ومن التركيز في تطبيق التعليمات، لانه ملي كتكون بعض المرات الناس شاردين ما بين الشوطين. ف j'étais mécontent، vraiment très mécontent de ماشي حتى le rendement mais la conception ديال كلها عنده une tâche bien définie. داك la tâche كتلقاه واحد حتى تيبقى شاد في راسو، donc داير هذا، كتقول له هذه خطاتي فيها، هذه خطاتي فيها، donc 1 2 3 4 5 fois، c'est pas possible. Donc واحد، donc en tous les cas، donc c'est comme ça، يعني الخصم حنا خصنا نحطوا رجلينا في الارض. فريق حسنية اكادير، هزيتي فريق اليوم عاد هذه هذاك وحطيتي فريق اليوم وتمشي تبين من زول واحد un quart d'heure première mi-temps اللي فاش بدينا المقابلة كان هذاك وكان الانضباط وكان الامور وكان داكشي. منين ما قدرناش اننا نسجلوا جا شوية د الملل، صرب الملل ولا le zèle وهربنا على la conception ديالنا. ولينا chaque milieu terrain un relayeur اللي يلعب une touche ولا يدير les orientations quand au bon moment في la zone là où il faut، il fait le contraire. L'autre، quand il fait une bonne chose، كتلقى l'autre maillon de la chaîne il fait une chose mauvaise. يعني on n'était pas connecté. يعني la connexion بحال اللي كديري prise، كديرها في la prise وعندك des lampes، هذه كتشعل والاخرى تتلصقها، تشعل الاخرى، كتلقى بزاف من المحروقين. لانه كان عندنا باش نبدلو، كان هذا داخله في اللعبه، خصك تبدل 8 ديال الناس اليوم. اذا هنا باش قلت لك une claque خصنا نعرفوها، خصنا نعرفوا ال football شريف، كره القدم شريفه، خصنا نعطيوها حقها وخصنا نكونوا اهل بالاحتراف اللي حنا كنبقاو نهضروا عليه. الانسان ملي كيلعب كيلعب بجدية وكيلعب معقول وكيلعب بتركيز، وكيبقى فيه الحال يبغي يبكي الا ما دارش la tâche ديالو، ماشي خسرات الفرقة ولا ربحات. كاين شي واحد الفرقة كتربح وهو كتلقاه حزين لانه ما كانش في حسن الظن ديال داكشي، لا بالنسبة ليه لا بالنسبة le head coach ولا staff technique. Donc يعني هادي c'est une leçon qu'on doit prendre بيد من حديد باش نعرفوا بان الكره راه شريفه، donc عطيها حقها تعطيك حقها. عطيني دابا في l'effectif jeune، واش انا ندخل شكوري نحرقو؟ Est-ce qu'il a le هذاك؟ ما يمكنش ندخل شكون؟ كيماوي؟ Qu'est-ce qui joue في le stoppeur aujourd'hui؟ On n'avait même pas stoppeur في le banc de touche، on n'avait pas، ما عندناش في l'effectif، لان شكوري كان في le banc de touche en cas où كان كنا سبقنا وماركينا وشي حاجة نبغي نسد به. هو jeune وغادي خصني نشجعو، خصني هذا، وخصني نعرف ندير له un mécanisme collectif باش انه ما هذاك ما عندناش. Donc هادشي اللي عندنا، عندنا des jeunes montants، il faut هذاك. Donc c'est هذا الملف ديال les recrutements ولا les départs، انا كنجاوبك قطعا سعيدة لانه والله ما تفتح وما كاينش، وهذه المسائل كتبقى des bluffs. وخص الدراري، انا هادو ولادنا، غادي تكون عندي معاهم جلسه باش انهم الناس تسد ودنهم بالقطن، لان كنشوفوا نجوم كاع اللي كيمشيو ولا ما كيلعبوش. انا عييت مع ليركي باش ما يمشيش وهو مشى وتيندم. وزيد نعطيك الامثله. نعطيك امثلة كثيره. يعني فعلا هذا قدرنا، حنا كنبقاو نتعذبوا، نصوبوا، نقادوا، نديروا، وفعلا عاود كيجي يدي لك واحد soi-disant، كنقولوا حنا النجم ولا لاعب مؤثر soi-disant dans le collectif الحسنيه، ولكن كتهزو هو نيت كيمشي لقد اخر راه ما يلعبش. Merci pour votre question très pertinente.